السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ويطلع عليكم la vidéo تاع نهار اليوم وانتم كامل مهنيات وسعيدات وفرحانات. رمضان كريم مبارك، اول يوم من شهر رمضان المبارك. تحية كبيرة لكم ونقول لكم رمضانكم سعيد مبارك، ربي يتقبل منا ان شاء الله الصيام والقيام. تحية كبيرة لكل المشاهدين تاوعي داخل وخارج الوطن. اليوم أول طاولة رمضان وأول روتين رمضاني فيه واحد التخربيق يا البنات، غير تبعوا معايا الفيديو حتى الأخير. وصفات رائعة. أنا أول شيء البنات بديت بالشربات، يعني نحيهم كامل هذوما الصوالح اللي بالخف يعني يشدوا ليد مع التالي، نحيهم هما الأولين. هنا درت الشربات تاع القارص، كما راكم تشوفوا راني نرابي في حبه قارص البنات، راني نرابي فيها، نحي لها le zeste تاعها من فوق، غير من فوق البنات، ما تنحولهاش تلحقولهاش لهذاك اللب الابيض باش ما تجيكمش الشربات مرة. وراني ندير لها هكذا باش تطلق لي هذاك الماء العصير اللي فيها. عصرتها البنات كما راكم تشوفوا، هي حبه واحدة البنات، ودارت لي ريتله ونص تاع الشربات، جات ما شاء الله، قطعت لي كمية لاباس بها وتجي هايلة يا البنات خير من تاع برا. درت كاس تاع السكر وزدت هذاك ال zeste تاع القارص، ونزيد هنايا هذيك العلبة تاع الياغورت كما راكم تشوفوا تاع القارص. وبديت هنا نزيد في الماء، درتهم كامل في ال blender، ولا اللي ما عندهاش دير تضرب بال bras mixeur. المهم سلكي راسك برك يا مدام. زدت هنايا الماء كما راكم تشوفوا، ونخلطها هنا حوالي 2 دقائق حتى 3 دقائق، نخلطها مليح يا البنات باش من بعد ما تنقسم لكمش، بعد تبدا نص ماء ونص هذاك الياغورت، خلطوها مليح باش ما تتصفى لكمش. مباشرة يا البنات فرغتها كامل في الباسينه كما راكم تشوفوا، زدت لها هنايا les tranches تاع القارص ودخلتها تبرد. وهنايا جيت مباشرة ثاني موراها جيت هنايا ندير اللحم الحلو. بديت قلت لكم كامل بهذوما الصوالح اللي نديروهم حنا دائما مع التالي وما يشدوا لي. هنا بديت بهم الصباح يا البنات، كانت 10، درت 2 كيسان غير ربع، درت كاس معمر وكاس غير ربع تاع السكر، زدت هنايا 4 كيسان تاع الماء، ودرت مغرفه تاع زبدة ولا تاع مارغرين، زدت عود تاع القرفه ووحده هذيك تاع نجمه الارض كما راكم تشوفوا. تخليطه خفيفة هكذا فوق النار، ونغطيها ونخليها هنايا حتى يقيس لي الغليه. وجيت هنايا عندي 2 حبيبات تاع تفاح يا اختي، التقشف يا البنات، اختي التفاح راهو غالي، شريت غير 2 حبات ما نكذبش عليكم، قشرتهم هكذا البنات، ومن بعد ضربتهم هكذا بالقارص باش ما تبدل لهمش la couleur تاعهم، مسحه خفيفة هكذا بالقارص، وحطيتهم بجي هنايا. بعد ما غلالي جيت هبطت كامل هذوك المشماش المجفف واللوز والزبيب، هذو كامل راني مشلتهم يا البنات. وما ديروش غير هذيك البرقوق هذاك، ما ديروهش، خليوه حتى يطيبوا كامل الفواكه الاخرين، ومن بعد زيدوه باش ما يتنفخ لكمش ويخسر. زدت عفوا التفاح وخليتهم حتى طابو حوالي نص ساعة، وزدت هنايا ربع كاس تاع المزهر، وهبطت هذيك البرقوق ونخليه هنا يطيب. وجيت نجري للحريره يا البنات، راهي هنايا بعد ما صليت الظهر، هنا تقريبا راهي قريب 2 يا البنات. درت هنايا عندي اللحم ولا دجاج ولا واش تحبوا ديروا يا البنات، ودرت هنايا حبه تاع البصل كبيرة، حبه تاع ال courgette كما راكم تشوفوا قطعتها، ديروا البصل، ديروا غير حبه يا البنات راهو بشلاغم وراهو غالي. زدت هنايا 2 حبات تاع زروديه، وزدت هنايا هذاك البوكي تاع الكرافس وقزبر، درت ربع كاس تاع الزيت و2 مغارف تاع طوماطيش، وزدت les épices. هنا درت بابريكا حارة هذه البنات، وزدت هنايا توابل يا اختي هذوك ما يسيلوش البنات. بديت نفتح ونكب بهذوك البلارات الصغار ونكب يا اختي، يدي كبيرة. درت هنايا كامل les épices، درت تاع الحريره، درت شوية تاع الكركم، شوية تاع، ودرت الملح المغرفه البنات، هنايا درت مغرف. وهنا الشربه الحريره البنات درت تاع يومين. هنا بعد ما طاب لي اللحم الحلو حطيته، والحمص هنا مش راح نديرو راهو طايب، نخليهم هنايا حتى تقلالي مليح هذيك الشريبه تاعي. درت راس الحانوت البنات، ودرت فيها قلت لكم les épices تاع الحريره، درت شوية تاع الفلفل والملح والعكري الحلو والحار. نتوما تحبوا ما ديروش الحار ما ديروش، انا نبغيها تجي هكا شوية مسكه بالحار. مرقت بالماء السخون مباشرة، ديروش البارد. وجيت هنايا للماعن اللي ما يخلصوش الهربه يا البنات، قريب ما هربت البارح مور الفطور، نهار اللي درت فطروا كامل ذاك التعب كامل يا البنات. ومن بعد درت هكا، انا كليت ديك اللقمة، درت هكذا حتى لقيت ال potager معمر بالماعن. قلت لهم صاينه حلبس حجابي ونهرب. هاي قالوا لي وين تروحي؟ ما عندك وين تروحي، غسلينا وتسكتي. غسلت البنات الماعن هنايا كيما راكم تشوفوا. لازم ديك الباسينه دائما محطوطة فوق ال potager، انا نغسل وما يخرجوا، انا نغسل وما يخرجوا، تقول راهم يخرجوا من تحت الارض. الله يستر يا البنات وخلاص. ان شاء الله نفوتوا رمضان بالصحة والستر، المهم تكون غير الصحة يا البنات. واش طيبنا واش رونا، المهم داك اللقمة ياكلوها البارح البنات غاضتني ولا غير تعبت بزاف. ومن بعد في la fin ولادي كلاو لي غير الحريره، نقبوا لي من وخلاو لي كامل هذيك الماكلة فوق الطابله، والفريجير داير تعمر يا البنات تقرع، ما لقيتش وين ندير. بديت نقول لهم وهذه درك كيفاش ندير لها نرميها. والله ما طيبتش بزاف يا البنات، غير ني طيبت حد قد، غير درت plat طبق رئيسي. تبعوا معايا برك البنات، والله ما درتش وصفات، درت شوية شلاضه شوية شوربة. شوفوا البنات هنا نقيت كامل الدنيا زعما واحد شوية حتى ندور نعاود نصيبها ثاني، ترونت كامل، ترونت كامل زعما. هنا راني نقيت ومسحت وحطيت هذيك ال bassine. هنا جيت الحريره تاعي راني لقيتها وجدت يا البنات، طابت. نحيت هذيك الربطه تاع القزبر والكرافس وذاك اللحم. ردوا بالكم البنات العظام يكسروا لكم ال bras mixeur، تعشوا في قلة الذين في الخسارة. رحيتها كامل هنايا البنات، ميكسيتها مليح، تخليوش وزدت هنايا الحميصه هذيك اللي قلت لكم راهي طايبه. عاودت رجعت هذوك اللحم هذاك وهو الربطه تاع القزبر، وزدت عليهم الشوربة تاع الفريك. وجيت هنايا للطبق الرئيسي البنات. هنا عندي نص صدر تاع الدجاج، زدت له هنايا نص حبه تاع بصل ربيتها، نص حبه تاع بصل كبيرة، وزدت الملح، زدت هنايا التوابل تاع الدجاج، شوية تاع الفلفل كحل، شوية تاع راس الحانوت، شوية تاع المعدنوس مقطع رقيق، وزدت الزيت هنايا البنات، وشوية تاع الماكارين. هنا الحريره تاعي طابت، زدت لها قرن حار وحطيتها صاي ريحت منها. جيت هنايا قليتهم مليح مليح، وزدت الزيتون ومرقت بالماء سخون، وزدت هنايا قطعه تاع جومبو. وجيت هنايا عندي شوية تاع viande hachée، غير quantité واحد 20 mille هكا البنات. زدت لها هنايا التوابل، شوية تاع ملح، شوية تاع فلفل، شوية تاع راس الحانوت، شوية كمون، وشوية تاع الزيت. وراني نصنع فيها des boulettes هكذا، احشيوها بالفرماج، واللي ما عندهاش ما ديرش الفرماج، كوريها هكاك وحطيها. غير شوية البنات ديروهم غير صغار، باش هنا كي درت فيهم الفرماج يبانوا لكم كبار. هنا درتهم صغار ما درتهمش كبار، باش نزينوا بيهم برك. تبعوا معايا، قستهم هنايا في القدرة يطيبوا. voilà البنات هنايا كي طابوا لي طاب لي هذاك الدجاج، جيت نحيه، نحيته هنايا البنات، وغطيت القدرة وخليته يزيد يعقد لي شوية. هنا راهو حرقني كامل في صبيحتي يا البنات، اشواني درتو direct في ال hachoir، رحيتو. وهنا السنيوه تاعي البنات هذه فيها 30 على 20، 30 على 20. درت فيها هنايا. papier cuisson كيما راكم تشوفوا، ودرت فيها شوية تاع الفرماج من تحت. وهذه البطاطا البنات قطعتها على الطول هكذا باش يعني ما تشدنيش بزاف، قطعتها هكذا على الطول وقليتها، وراني نستف فيها في ال plat بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا. plat صغير، يعني تاخذوا رايي البنات ديروا plat صغير، ما ديروش واحد كبير الا اذا كانوا وليداتكم ياكلوا ولا العائلة تاعكم كبيرة. ني نقول لكم ديروا هكذا. عندي زوج حبات تاع البيض درت لهم رشه تاع الملح، ضربتهم هكذا كما راكم تشوفوا البنات وفرختهم. نحاول نمشي كامل هذاك البيض من الفوق باش تشد لي البطاطا في بعضها، ومباشرة الى الفرن. غير هكذا واحد ال5 دقائق قيس ما ينشف لي ذاك البيض. هنايا درت مغرف ونص تاع la chapelure فوق هذاك viande hachée، زوج مغارف تاع ال fromage، les épices، شوية تاع الثوم، شوية تاع الفلفل الكحل، شوية تاع les épices تاع الدجاج، وزدت له حبه تاع البيض وخلطتهم هكذا شوية. هذيك la chapelure انا زدتها غير البنات غير باش تجيني تزكالي هذيك تجيني زاكي. وزدت شوية تاع المعدنوس وبديت نزيد له في هذيك المرقه تاع الجواز هذاك اللي كنا طيبت فيها الدجاج. زدت لها شوية تاع الفرماج، نسموه هنايا طاجين الجبن يا البنات، لازم ديروا فيه الفرماج شوية بالزيادة ما تشحوش، انا رمضان يا البنات. هي فرغته هكذا البنات وراني نمشي فيه، مشوه كامل بالمغرف، سويوه كامل بالمغرف، ما ديروهش مايل هكذا عوج ولا باش ما تجيكمش تبداو تقسموا فيه تجيكم جهة طالعه وجهه هابطة. زدت له شوية تاع الفرماج وعاود دخلتها للفرن، شعلت له من الفوق وخليتها تنشف شوية حوالي ربع ساعة البنات. وهنا بعد ما خرجتها، غير خرجتها البنات، زدت لها هذا الفرماج تاع les sandwichs من الفوق هكذا، يعني هنا بلا ما تردوها لل cuisinière، غير هكذا كي ذوب تكون سخونة. وجيت هنا نجري البنات، هنا راهو قريب المغرب، راهي 5:30 والذراري يا ماما راهو قريب الوقت، وانا نقول لهم روحوا عليا خلو غصبوا خلوني نكمل. جيت هنا للشلاضه البنات، هنا الروز راني مغلياته، غليوه عادي غير بالماء والملح، ودرت له هنايا شوية تاع la vinaigrette وشوية تاع المايونيز، خلطته هكذا مليح ودرته ديروه في طبسي ولا فاش تحبوا نتوما رايحين تقلبوه. اضغطت عليه هكذا، زيرته بالمغرف باش يشد في بعضه وقلبته. شوفوا البنات، وهنايا عندي شوية تاع ال betterave كنت غليته من قبل، غليته ما شدليش الوقت بزاف، وشوية تاع زروديه ثاني هنايا غليتها وقطعتها كما راكم تشوفوا، شوية تاع البطاطا، وشوية تاع الذرة البنات. وهاني كملت السلاطه تاعي. هنايا عندي هنايا لمسه اخيرة، حبه تاع البيض قطعتها هكذا درتها من الفوق، ودرت لها شوية تاع la vinaigrette هكذا من الفوق. نزيد لها شوية تاع المايونيز، والشلاضه تاعي حطيتها. وهنايا البنات عجنت الكسرة ما صورتهاش معاكم، راني نطيب فيها. وجيت هنا نسيربي، راهي 6:30، راني نجري يا البنات، راهي الجري راني نجري، غير حطيت وخلاص، ما هنا ديكور غير سلك وخلاص. المهم تكون الماكلة بنينه يا البنات. البنات حطيت اللحم الحلو تاعي، كل طبسي كيفاش درت له. وجيت هنا البنات قطعت هذاك طاجين الجبن كما راكم تشوفوا، يعني نتوما وتحبوا. انا ما حبيتش البنات نطبعوا هكذا بكاش طابع ونخسروا، ني قطعتو هكذا بالموس باش نرفدو مربعات هكذا بلا ني كي تفتت. على بالكم بلي رانا رمضان واللي تتفتت الطرمه ما يحبوش ياكلوها، هي قطعتو لهم هكذا، حتى ولا بقالي عاود غدوه نسخنوا لهم البنات يفطروا به. شوفوا البنات هكذا، شوفوا جا روعه البنات، جا بنين، جا هايل. ها زينوه بهذوك les boulettes اللي هكذا اللي قلت لكم عليهم قبيلة، هاني درتهم هكذا البنات. شوفوا البنات كيفاش جا ما شاء الله. وهنا جيت للفرماج، عفوا يا البنات، جيت للبوراك. البوراك هنايا راهي بقيت لي ربع ساعة، راني نجري يا البنات غير نضرب ونخلط ونقلب وخلاص. درت هنايا حبه البوراك، درت فيها شوية تاع البطاطا، شوية تاع البصل، شوية تاع الدجاج، فقست حبه تاع البيض، غير رشه تاع الملح هكذا البنات باش ما تجيكم صامته، وشوية تاع الفرماج هنا اللي عندكم ديروها، ونغلقها بهذه الطريقة. هنا تجي الحبة كبيرة البنات، قسمت لهم حبه بين زوج، ومباشرة للمقله. راني نجري هنا يا البنات، شوفوا راني غير بيدي ورفد وحط، رفد وحط، غير باش نسلك، يعني نخصب قبل ما يأذن عليا. شوية تاع الفرماج ونغلق هكذا البنات ونديها للمقله. هنا البنات نقصوا الفرن وخليها تطيب على راحتها. شوفوا الحريره تاعي البنات كيفاش جات عاقده وجات ما شاء الله. هنايا بعد ما سربيت كامل الفطور تاعي، شوفوا جات طاولة ما شاء الله. غير بحاجة يعني ما درتش هنايا البنات، درت شلاضه تاع طرشي وطوماطيش وبصل، يعني هذه نحبها انا البنات، نحب ناكلها بزاف. وهذا هو فطورنا اللي اول طاولة رمضان. نقول لكم صحة فطوركم ورمضان كريم، ان شاء الله تكونوا ديتوا افكار ولو قليله من عند اختكم ام هاجر، وما تنساوش تجمجمولي. هذه هي شربة البنات، صدقوني ننصحكم بها، جربوها تجي هايلة. ما تنساوش البنات تبارطاجيو لي الفيديو وتجمجموا لي بزاف بزاف. وهذه هي الكسرة البنات. نقول لكم البنات bye bye الى فيديو اخر، وصحة فطوركم ورمضان كريم، وربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال.